شي deux pièces. عاوتاني هذاك الزيت اللي فوق عارفاش، المهم اللي ما عارفاش غادي يستافد. السلام عليكم ورحمة الله، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ على خير. نتمنى يا ربي نلقاكم هذا الفيديو في احسن الاحوال وتكون اموركم كلها طيبة يا ربي. مرحبا بكم معايا في فيديو جديد مع اختكم فاطمة. ان شاء الله واحد الفيديو اللي غادي يعجبكم. غنشارك معكم واحد الخريجه، خرجت قديت شي توابات وغنشارك معكم كذلك واحد العرس حضرته. الله يكمل عليهم بالخير يا ربي، والله يرزقهم الذرية الصالحة والسعادة والهنا، والله يوفقهم يا ربي يا كريم في حياتهم الزوجية. وغنوريكم البنات واحد الطريقة باش تحصلوا على ملوي هكا مفرز وهكذا كيف ما كتشوفوه معايا في الفيديو. فكونوا معايا ان شاء الله، فيديو زوين وغادي يعجبكم. هنايا في البداية بحال دائما هذا النوع ديال الفيديوهات كيعجبني انني نشارك معكم هكذا. نبدا معكم.